يقولون الفناجيل خمسة: فنجال الهيف، فنجال الهيف، وفنجال الضيف، وفنجال الكيف، وفنجال السيف، وفنجال الحيف. نأتي إلى تفصيلها. الهيف. فنجال الهيف اللي هو الفنجال الأول اللي يشربه القهوي. اي يذوقها. يذوق قهوته. يا سلام. وشلون قهوته؟ طيبها من رداها. هذا اسمه الهيف لأنه ضايع، ما هو لا هو للضيف ولا هو للكيف. أي. يشف منه شفه وهو ما يحط الا في قاعة الفنجان. راعيها اللي يصلحها. راعيها اللي يصلحها. دارها اللي يعتني بالمعاميل وفاحته بالفنجال الأول ردعها وفيها تساوت خنة البن والهير تنصب لي يشعيل منها فناجيل على سنة ضون تهادى ولعها أظنها يا مال طول التماهيل تقلع همومي سان ربي قلعها وتفتح الأبواب بصدري مزافيل وتجمع لي أفكار تشتت ضياعها واخذ بها عن ضيزة البال تبديل وصروف دنيا. يقول مع هجعة اللي يختفون أول الليل الغايبة دايم يغيبون معها النفس تاقت للسمر والتعاليل والعين يشوف النوم خالف سنعها وطاب الجلوس بجانب النار يشعيل وحط الحطب في ترعة من ترعها ولست ولا الجمر فيها دحاميل واقبل توهجها وقفها ولعها درج على المحماس من غير تعجيل بريت ندوب اليماني قطعها أول قطاف سفوح شم الأزاذيل اللي جذح وملوحة عنف رعها شم يسازيها السحاب بهماليل لين يتحدر سيلها مع تلعها وترى لحمستها نظام ودواليل وشريعة يمشى بثر من شرعها أول بدايتها مدافع مخاليل ومسرج مميل بغالي سلعها وسوق سما سوق الجمال المحاميل ما زال حمو النار ما زد لذاعها وليا تطلق من شذاها زعاجيل وبشة عرق واللون الأشقر نشعها بالحال سهلها عن النار تسهيل حتى لو المحماس ما يدرعها وغير لها يشعيل مسر الجماميل بطراد زلبات تزايد فزاعها تدريجة الحيران ومطارد الخيل هذه طريقة حمسها واتبعها وعقبها تميلها على النجر تمييل جذاب روس القوم من انتجاعها عوايد له من على سالف الجيل ما هي حديثة تونا نبتدعها من يوم تنعمها في دوك الدعابيل فوق صحب اللون الربيب تهزعها وتضبط قياس الماء لها بالمكاييل ضبط الخبير الصنعة مخترعها من يوم تقطع خلها مثل ما تزيل ترخي على هدف السبيل مخذعها مبهارة تذعر بغلة تشاكيل طب العماس ليتيسر تبعها صفر سما القنديل حسنة تعازيل من صنعة الرسلان الأول صنعها ليدارها اللي يعتني بالمعاميل وفاحته بالفنجال الأول ردعها وفيها تساوت خنة البن والهير تنصب لي يشعيل منها فناجيل على سنة ضون تهادى ولعها أظنها يا مال طول التماهيل تقلع همومي سان ربي قلعها وتفتح الأبواب بصدري مزافيل وتجمع لي أفكار تشتت ضياعها واخذ بها عن ضيزة البال تبديل وصروف دنيا ما مشت مع سنعها دنيا تصيد بالشبك والمحابيل ناس تسايرها وناس تخدعها أحد تجي بالرضا والتساهيل وهو لو تعب في جمعها ما جمعها واحد ارسابه من زفيات من زبيل ولا باب ولا نافذة ما قرعها وتعطيه جاف ليطمع بالمواصيل وينسف معيف وسامحا من طمعها دنيا تقذل سبق الحر دنيا تقذل سبق الحر تقذيل وتوهنه في ربعة من ربعها لو زد مضاله من شقاها غرابيل يوم الحرايب مظلمات يقطعها يوم الطلوع بها على الهجن والخيل ما زد فهق عن طلعة ما طلعها ويوم استقرت وغدقت بالمحاصيل صارت منافعها الملا نفعها عجبانها تمشي قوايا مواجيل والمستفيد غرابها مع مرعها واللي مسار امورهم بالبراطيل واللي متى ما وافقت له بلعها ومن ذاك در المرزمات الأبهي لما حلبها حلب ولا ربعها وحسنيها يرقص على هزة الذيل ولو يجتمع قدمه سباع سباعها ولا عندنا يشعيل للعوق تعديل وما زال ممشاها على العدل أطعها وإن شفتها قامت تجانف على الميل بردة ثمن عند أول السوم باعها واستثن منها قومة باخر الليل في حجة كل يحب يهجعها ليا جال ثلث الليل الآخر تراتيل وقامت ملايكة الرضا قمت معها في ساعة تكبيرها والتعاليل في ساعة تكبيرها والتهاليل يجنى ثمار عذوقها من زرعها وخلى اجتماعك بالرجال الحلحيل اللي خيار المجتمع مجتمعها ولا تبدي الشكوى ولو ضامك الشيء للا على رجل يحس بوجعها رجل يلتفت عليك النشابيل لما شبرها شبر ولا ذرعها واختار مفتاح للاريا المتزافيل رسل على يرزيل في مرتفعها ومن الزمان اخذ العبر برححيل اللي منازلهم تهاوى ابقعها يا فجعتي لا جيت بعض المداهيل ولا شفت فيها عقب حي رفعها الا رسوم من دارسات المساميل وخراي من يزم السراب بشمعها بلازع شهب تهاوى زهاليل الظاهر ان اللي فجعني فجعها من عقبها لها لو سقتها المخايل ما الله نفعها وبركتها نزاعها لقيتها قضيت من زلة الحيل ودنياي عندي راقبي متسعها على حلاحيل تضد الرجاجيل حصن معاد الا مزالة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.